ساره زينب ها هو طاح حتى بين يدين. اسمع، سير شد بلاصتك، شنو نغيرو حنا نغير بحال فهمتي؟ صافي، بلا ما نوصيك. شوف، الا شدو كلشي لعيبة باش تعرفني ما تنعرف. ونضرا حمزه، ديك السلعة وصلات بالثمن اللي بغينا حنايا؟ صافي، راه وصلات. المهم الثمن اللي بغينا حنايا، اصلا خونا راه ليبي ما كيفهمش العربيه. وما قلتيش لي خاي زكريا، شنو جينا نديرو هنا؟ جيت نشوف. انا بغيت نعرف هذه ما كتبقى تنقز. اصبر اصاحبي، غتفهم كلشي. الدراري ديالي داير معاهم هنايا. هما جايين. يا صافي، واش تسمع عندك السلعة ديالك؟ صافي. سير. اسمع، انت عطلتي. قول يا اخي زكريا، دير معايا في هاد البلاصة هاني. لا هاني، طلع، ما سوقكش، طلع طلع. اسمعي. فين اخي زكريا؟ فين اخي زكريا؟ قول لي، زدتيني السلعه؟ باش تجلس. شوف دابا انت علاش واش انت صافي نمشيو للسوق؟ انت شايف الدنيا شنو واقع فيها، الخزر مرونة علينا. راه انا client زاد اصاحبي والعاقه client زاد. داخل. غتصبر معايا و client كيصبر معانا. مخزن اخويا، واش بغيتينا نمشيو كا؟ واش بغيتي حتى واحد ما يبقى يشرب من هاد العوينة هادي؟ دقه دقه على راسك، المرة الجاية غتمشي بخاطرك. الياس عطية، سير اخي اسمع. على مولانا. داير أخي راسك. زكريا. مولا الوقت راه مرونين اخويا. كلشي تعطل. هو غيبان حمزه، واش ما عرفش كلشي؟ اول مرة غنجيبوا ليه شي لعيبة ديما هو لا قال لك اربع عرف 11، لا قال لك 11 عرف pile. واحد شوية واحد شويه، الا ما جاش غنتحرك. واش انت مازال كتخزن؟ نسيت داكشي اللي تفك وهبط يدك وهضر معايا. صاحبك، نسيتي داكشي اللي درتي هنا اصلا؟ عرفتي شنو؟ تعطلش عليك وغتسنى الضربة هادي ساعة الخدمه. صافي سير، دابا نحيد لك هادشي هذا. صافي سير بحالك. وغاسي كيف ما درتي بك المرة الاولى ندير بك المرة الثانية. كما مشي ساعة الخدمة هذه. صافي كوشي يا صاحبي، انت زي معطل عنا وزايد عندنا في المشاكل، زيد اصاحبي. زكريا. شانينا بالمشاكل انت ويا ديما. زكريا، الله يخلي لك المهم اخويا، خوك اسمع انا اسمع عزيز اسمع. عليك، خليني اسمع، مني اسمع، وحش كيما داكشي قلت ما لك. غيسالي. اسمع اسمع، شوف. زكريا. شو كدبروا على راسكم، دبروا على راسكم اصلا. حرمتوا، غتحرموا عنا كاملين اصلا. واش حنا جايين نتحاربوا ولا جينا نخرجوا؟ خويا، انت خويا. علاش انت خويا اصلا؟ انا صافي. شوف. خليني مني له، اصلا انا ديك السيد عارف شنو بيني وبين، عطيني داك صافي، الشيء. اش دير اخويا بيناتكم اخويا؟ رزقي وصلنا. انا عارفني صافي، زكريا. سير، انا يا السلامة. خويا، سير ان شاء الله لي في راسك. حمزة démarre. مشي سد. واخا، اول حاجة حيد يديك. علاش نحيد يدي؟ عادي. الف مرة هضرت معاك، ما بغيتيش تفهم هادشي انا ماشي اللي عارفه كنقول. ماشي ماشي عجبيني. واخا نكون كنعجبك، انت عارف شنو كاين. شنو كاين؟ ما شنو؟ بغاش. اول اسمعي. حاجة نقولها اسمعي. ثاني حاجة غادي قول. نوضو. اسمعي، داكشي اللي غيدير. ثالث حاجة، أنا ما باغاش. أنا ما انا على باغاش. ودك نقدر ندير اي حاجة. انا ما باغاكش. علاش؟ عطينا شي سبب كنبغي مقنع. اسماعيل. المهم هادشي شي عجبيني، واش نبغيك دير بصح، انت عارف هادشي. المهم صافي، هادشي اللي دابا عندي نقول لك نقول. واحد الحاجه. حيد يديك. ابغي شي صحة ولا خاطر شكوني ديالي. دابا هي سيري الا بغيتي تمشي، وداك الشيء اللي غيديرو اسماعيل انا قاد له في طريق اي واخا. حاجة ندير. مازال جاي بشوية. السلام. على وعليكم السلام. بخير. مزيان. الحمد لله. المهم تعطينا ديما. قال شي مشكل، كنت جاية في الطريق. مشكل في الطريق؟ واش واش كاين عندك مشكل في الدار؟ قوليها لي. لا لا، ماشي في الدار، بخير عليك. المهم كنت جاية وعاود وقف علي واحد الدري، الف مرة كيوقف عليا وما كنتش كنقولها لك. واليوم ملي مشاكل وحق الله وقف يسر عليا، مشاكل. شكون هذا اللي وقف عليك؟ ياك؟ تيدوي معايا قال لك الا ما بغيتيش انا بغيتك صحة زعما، هكا تيدوي معايا. وهو كيعرفك مزيان وانت كتعرفو شكون مزيان. هو هذا؟ محمد. ما تقوليش لي محمد اللي كاين في ديك الحومه اللي. آه. واش داك انت من داك الطريق تمشي من ديك الحومه؟ بغيت نعرف علاش ديما تنقول ضربي الدورة من الليل واجي. ما عرفتش، كنقول هذيك زعما قريبه، صافي وقف لي. مشاكل وحق الله. صافي سيري في حالك، سيري. اسمعيني، انا ما غاديش نمشي. انا ماشي قلت لك هادشي باش تنوض انت ويا الصداع، انا ما غاديش نخليك. بدت الحكاية في يوم عادي، ماني مرتاح وقلبي هادي، كيف ما العادة غادي شغالي، غادي في طريق ونحكي حالي، لكن قلبي في لحظة طاح من اللي سمعاه. كتسمع الغناء نسيت الكلام، هي تبسمات قربت عندي جات وغنات، ويا ليام شوفي من حالي ما غير نعيش معلم. صافي نساي بحال ما وقع والو. هادشي اللي وقع اليوم، دخلي الدار عادي. صافي واخا، حتى انت ما ديرش. صافي، المهم انا تهضري في راسك حتى نهضروا. اهلا، فين؟ لاباس عليك؟ الحمد لله. هانيه؟ وقبورات هادو. هو من الوالدة الله يرحمها ماما. اه والله يرحمك. انت راك في حالتي، مرحبا بك في اي وقت. ان شاء الله دابا ندوز. واش دير دابا؟ تلاقيت معاك، يلاه نشرب واحد كاس ديال الاتاي، مرحبا بك. لا لا، مزروبه شويه. ياك؟ نمشي والله مسخرة. وصافي، انت راك في حالتي، مرحبا في اي وقت. كاين شي كاين ما لقيتيني في الدار طلعي، مرحبا في اي وقت. ان شاء الله دابا صافي. ندوز. يلا سلام. سلام. يلا bye bye. ديما تنقول لك ما تبقايش تجي عند هاد الحومه هادي، ديما تنقولها لك. علاش ما كتجاوبنيش انت؟ صافي ما جاوبتك، تجي لهاد الحومه هادي باش نعرف علاش. شوف شحال من مرة صونيت لك. راه نلقاو شي مشكل شي نهار. ما عنديش مشكل انا في هذا المشكل اصلا. التليفون كان silence، ها ما سمعتوش وصافي. واخا نساو هذا المشكل. شكون هي ديك البنت اللي كانت معاك؟ شكون هي عاوتاني؟ شوف انت. ديك البنت راك بحال اختي، راه ديما تنقولها لك، راه ديما تنقولها لك. هذيك البنت اللي عاودت لك عليها، راه من كانت الوالدة الله يرحمها كانت ديما كتطلع عندنا الدار ومربيين من الصغر. الله يهديك، الله يهديك على هادشي. واش انا نشوف شي حاجة اخرى من غيرك؟ الله يهديك. ولقيت مشكل تا مع اختي. مال اختك هي؟ ساقت الخبر هذاك المشكل اللي وقع لي ديك النهار ومبقاتش تخليني نخرج، ودابا راه غير صيفطتني الحانوت وجيت لعندك حيت ما كتجاوبنيش في التليفون. كون جاوبتيني ما كنتش غادي نجي. صافي غير سير، نلقاو شي مشكل اخر كبار من هادشي هذا. صافي عشان تمشي تشوف معايا ولا شي حاجة، سير غنجاوبك دابا في التليفون كمان. واخا صافي، يلا بسلامه. يلا bye. مسكينه، نهضر معاك. اش نهضر معاك وسير؟ واش نيت انت ولا خطيتك؟ مش بقيتش خرجي في عينيك عاد. واقف انا باش تقضي معايا واحد الغرض وسيري بحالك، مشي بلا رجع. ما نقضي معاك حتى شي غرض، واش انت خطيتي ولا مالك؟ باش تخرجي في عينك دابا؟ عارفه داك الشيء اللي بيني وبينك. ما بيني وبينك والو، كان بيني وبينك، دابا ما بقى بيني وبينك والو. ونحييو هذاك الماضي عاوتاني، نحييو من جديد. المهم واقف على تخدم معايا غلط في 5 دقائق وسيري بحالاتك. ما نوليو في الشوهه وامك مريضه، نوليو مكملين. انا صافي داك الشيء بيه فيه خفن زربان وسيري بحالاتك. هادشي ديري واحد الشكاره ديري لواحد الدري تحطيها له في دارهم ولا داير معاه ما لقيتوش، تنصوني ما تيجاوبنيش، حطيها له اجي. كرانا ريبلور. شكاره صغيرة بنانه فيها واحد اللعيبة، تحطيها وغادي تجي. ديما هاد كيبقى. بنادم هذا اللي غادي بيا عنده. عارف اسماعيل اللي في الحومه تحشاني، اسماعيل اللي كنعشيو. اسماعيل. دابا اسماعيل تمشي واحد الشكاره تحطها له في دارهم وغتبغي ترجعي، ما تخسريش شي حاجه، ما بقيتي تسولي، صافي غير اجي. ما بان لك غير هذا. وصافي اجي نمشي، اصلا شي اللي غتقضي معايا هاد الغرض، ما لقيتش شي واحد من غيرك، شي اللي قريب لك. اسماعيل. شنو كديري هنا؟ اسماعيل، راه جيت غير باش نشوفك ولكن ما لقيتكش. انا غادي نمشي صافي. مي غاش مشي وانت اصلا ما كتبغيش تطلعي للدار، شحال انا ديما تنقولها لك، كتمتمي في الهضرة مالك، شنو واقع؟ لا، راني جيت غير باش نشوفك صافي، ملي ما لقيتكش غادي نمشي. déjà صوناو ليا البنات، خاصني نمشي عندهم ضروري. مرة اخرى نجي عندك صافي. اللي بان لك صافي، سير. تهلا. ما فهمتش والو. السلامة، فين تعطلتي؟ دابا قضيتي معايا داكشي اللي هضري معايا، ما كاينش طردك في عيني. على انا فين كنت ناعسه. مزيان، سمحي لي. ماشي مشكل، غتوقع للسيد شي حاجة غادي نعرفك غير نتايا. فيها سير. عندنا واحد الامر تفتيش للدار ديالك. صحيح، عندنا تفتيش. شوف الدار، قلب، انا خدت شي حاجة طويلة طويلة عليك. تفضل تفضل معنا. على هو تكلف اخي حبيبي، ما نضيعوش الوقت معنا. انت زعما ما عندك والو زعما؟ لقيتو شي حاجة ديك الساعة. اول قلب مزيان اخويا. ما كاين والو. صافي اسكت اصاحبي، خلينا نديرو خدمتنا، الله يرضي عليك. لا هو داكشي. شوف، شي ماشي ديالي. صافي مشيت ناضي نتايا. صافي غنمشيو نيشان يلا. غنمشيو نيشان انا. اللعيبة طلاق، لا لا، اللعيبة طلاق نخليهم من بعد. سكريه، بلاش بلاش. ليش باش نشوفوا هذا؟ كيفاش نجي يجي لي حتى الدار؟ واش غوت انا عارف اصاحبي، ما تنبغيش يجي لي حتى الدار. شنو هو هذا ال plan اللي الله يسمعنا هكا تجيب الخبار؟ اخبار ما قول. اسمع، طاح اخي. شكون سمع؟ الدري اللي خدام معاك. نسمع شي هاد الهضرة. كنت حاضر قدام دارهم، جات لاباس طلعت. oui صافي سيدي حمزة، انا اللي دابا كلشي وطير بيا عند كلشي. صافي بلاتي واحد الدقيقة ندور واحد l'appel نشوفو فين هو. مزيان عبد الرحمن. هو دمول شي صوني ليه. ألو، السلام عليكم. السلام عليكم، فين ابوش؟ هانيه، كي داير مع راسك؟ مزيان. فينك اخي انت بالدار؟ انا في الحومه من التحت كلابس. هما من تحت. المهم انا جاي عندك، تسناني تما، بغيتك شي حاجة. وصافي جي عندي انا شنو، يلا. سير حمزة، هو راه كاين في البلاصة المعلوم. يلا عطانا السلعة، شي صوني لنا. ماك خاي زكريا موالفش تجي عندي على بكري، هاني. راه سمعت شي حاجة بغيت نتاكد منها. ياك لاباس اخويا؟ اسمعي، انت في راسك؟ في راسي. تجاوبني بال انت مولاها. خاي زكريا، انا مولاه. هذاك السيد ماديني ماشي مرة ماشي جوج، فهمتيني؟ وغلط معايا بزاف المرات، وانا ديك النهار فاش عندك قلت لك خليني مني البنادم، انا عارف. لا، ولكن دابا انت بنتي كسولة، واش حنا ال domaine ديالنا السيمو؟ واش حنا تنهربوا من المخزن وانت مدخل المخزن في اللعبة ديالنا؟ ما تدخلش المخزن، عطا الله طرق اصاحبي باش تاخذ حقك منه. راه ما فنيش ولا عصب ولا تيست ولا دار، راه ما كاين والو اصلا. انت راه بعيد من هاد الشريط اخاي زكريا، اصلا نقدر علاش نعرفوك بعيد حنا الشريط بجوج. انا يا صاحبي؟ شوف دابا خليني مني البنادم اخاي زكريا، صافي صافي. راه دخلنا انا وياه في واحد الحرب، حنا اصلا ديك الحرب اللي داخل انا قاد عليها. انا ما قلت لك ما قلت لك تحارب، باش فاهم؟ انا قلت لك المخزن، ما تدخلش المخزن اصاحبي. راه المخزن ماشي يعرفك شنو، شي يعرفني انا. ولكن المنشف خونا راه شفتو، المنشف صافي. ديال المنشف. دابا بلاتي، دابا ما نمشيوش بعيد. دابا اسماعيل كنا عارفين حنا من داك النوع اللي كيتضغط، واش غنبقاو جالسين هاد الجلسة هادي؟ راه ما جلست. راه ما نجلسوش هاد الجلسة. اصلا انا واقف. ومبرز. ولو كان واحد الحاجة اخرى، لو كان اسماعيل عارف واش يخلي البلاد، وعارف اسماعيل حنا عرفنا باللي هو انت اللي صيفطتي، هو ما يعرفش انت اللي صيفطتي. مش خلي لك المهم البلاد. اخاي زكريا، ماشي كامل يخرج من السوق وخليك بعيد عليه. واش ديك السلعة اللي كتعطيني بغيتي تحبسها، حبسها صافي، ما ماشي عنديش. نبقاش تقول هاد الهضرة. اسمع، انا كون باش نعطيك السلعة صراحة ماشيش نهضر معاك هاد الهضرة. انا راه تقادر لك هادشي اللي عندك، تجي عندي تقول لك السلعة، نقول لك ما بقاش. واش انا راه ما بغيت نقصد حتى شي واحد يجي عندك انا ديالك، هاد سيري المشية ولا هادي شحال. اللي جيت عندك بغيت نعطيك نصيحة. شنو هي هاد النصيحة هادي يا خونا؟ راه ما غينساش. وانا ما نساش من بعد، راه قلت لك اخاي زكريا، داك الشيء اللي غيديرو هو انا قاد له اصلا. اللعيب صافي، اصلا اللعيب راه عارف شنو من موراه. اللعيب انت عارف، مادام دخلتي في واحد المعمعة راه كاين الضرب وكاين الرد. وصافي اخاي سير الله زكريا، يسهل عليك. إن شاء الله في راسك. صافي الرزق بيناتنا. انا مولانا، شي لعيبة صوني لي. يا. سكوينه، اجي ندوي معاك. اسماعيل. اسماعيل. انت اش خرجتي؟ دابا شوف، نجي نهضر معاك نيشان، علاش درتي هادشي كامل؟ سلامتك بعدا، وهضر بشوية وخلينا نهضروا ونتفاهموا. شنو درت؟ شنو درتي؟ لا ما درتي والو، غير حطيتي داكشي في الدار وخرجتي، حيت انت الوحيد اللي كطلعي لداك الدار باش تعرفي. ما غيتزيزونتي، دوي شنو عرف كاين؟ بعدا شنو واقع عاد غوت. يا لا لا لا، شنو واقع؟ محمد، داك النهار راه كان غادي يدير ليا مشكل، راه كنت غادي نتشوه. 5 دقائق وسيري بحالاتك، ما نولو في الشوهه وامك مريضه، نولو مكملين. انا صافي، داك الشيء بيه فيه خفين زربان وسيري بحالاتك. هادشي الدريه واحد الشكاره داري لواحد الدري تحطها له في دار ما داير معاه ما لقيتوش. هادشي كامل واقع وما قلتي لي والو، وانا ديما تنقول لك واقع شي حاجة جا عندي قولها لي. دابا انت بسبابك انا مشيت للحبس. اش غنقول لك من الاخر، سير ليا فيك. شنو هاد النمرة؟ الو. الو سحر، فين؟ ça va؟ شكون معايا؟ مرتي جديدة هادي، راه بدلتها. اه، هادي مرتك جديدة؟ اه صافي. شوف، انا نجيك من الاخر، لقيتيني مزروب دابا، محتاج واحد ال plan ضروري. انت شوف، اجي عندي حدا ال poste اللي حدا المدرسه، انا كنتسناك تما. صافي واخا، انا نبدل حوايجي ونهبط عندك. يلا سلام. فين صح؟ بخير، لاباس عليك؟ والله اخبارك؟ الا كلشي الحمد مزيان؟ لله. شوف غبرتي. اه، المشاكل وهم الدنيا، هادشي اللي كاين. كي داير واحد موني الدار؟ لاباس. مزيان. الحمد لله، يسوفك الخير اخويا اسماعيل. محتاجك في واحد ال plan ضروري. اه مرحبا، هاد ال plan اسماعيل الا كانت شي حاجة في الاستطاعة ديالنا نعاونك فيها، ماشي مشكل، ما يكونش فيها الصداع والمشاكل، راك عارفه. عندي مشكل مع واحد خونا، واحد خونا صيفطني للحبس مؤخرا وبغيت نلعب معاه بواحد الطريقة اخرى. صافي، انا معاك اسماعيل. صافي، دابا انت عرفتي شنو، عطيني غير النمرة وخلي الباقي عليا. وهاي النمره. صافي. والباقي عليك، ما ننساش تسمع شي اخبار زوينه. صافي، كون هاني. صافي. صافي، كون يلا، هاني. سلام عليكم. سلامة الله بركاته. اسماعيل كان دار معايا plaisir شحال هادي، ما خصنيش نخيبو هاد المرة. يا من هاد النمرة عاوتاني، لاباس؟ الو، السلام عليكم. اه، السلام عليكم يا خويا، بخير؟ شكون معايا؟ خويا، ما عندي ما نخبي عليك، انا واحد البنت مبليه وجيت الحومه كنقلب على شي حاجة وشي وحدين عطاوني نمرتك وقالوا لي راه تقدر تعاوني. اه، كتعرفي مدرسه الانجل فين كاينه؟ اه، صافي، عرفت. اه صافي واخا، انا جاي عندك دابا. اه صافي، اجي حدانا باش نتسناك شنو. يلا. يلا. على هي دخلي شي اللي جاي. سلام، فين كذا؟ بخير، قلت شي عليك. صونيتي لي دابا؟ اه لا، صونيت لك. شحال بقى؟ هادشي قريب. عارفه تشام؟ لا، عارف. ودي بالخطر en boxe هاد الساطع بالرجل، ولا جات مرة أخرى ما غنزقلهاش. السلام عليكم. الو، فين؟ لاباس عليك؟ بخير؟ ويلي لا ما عرفتش، الوجوه الزوينة كاع ماشي نساو. فينك؟ عارفه قهوة بيكلوس فين كاينه؟ لا ما عرفتهاش. ها سولي عليها، اللي سول شي راه يوريك فين كاينه، قالت في الجر. صافي واخا، انا نسول عليها ونجي عندك. يا يلا سلامة. شوف انا غنبدل غير حوايجي دغيا ونجي. يلا نجي، سلامة. بس عليك هاني هاني، حول قيدك. لاباس الحمد لله. تشربي شي حاجة؟ لا والله ما، لا والله ما خاصني. بغيت شي حاجة بحال ديك النهار. شنو بغيت دير؟ ما خلصك. خلي cadeau من عندي ولا. وكاين شي cadeau بدون سبب؟ كاين واحد السبب بصراحة. اما هو؟ بصراحة عجبتيني، وديك النهار مشيتي شعل ليا بالي وما كرهتش تكون بيناتنا شي حاجة. ويلي، انت واحد بحالك و célibataire. المهم هذاك راه موضوع طويل، حتى من بعد نعاودوه. المهم خلينا في كلشي. المهم دابا جيتيني على غفلة و ما عرفتش شنو غنقول لك. المهم خليني ندور في بالي، وباش ما كان نرد عليك التليفون. صافي خدي راحتك في التفكير، ملي قلتي بعدا هكا راه كاين امل. المهم خليها في بالك وصافي، وسيري ما نشدكش بزاف. المهم يلا نخليك. سيري ان شاء الله. دابا تهلا في راسك. السلامة ياك، ما نوصل معاك ولا شي حاجه؟ لا شكرا، دارنا قريبه. صافي سير دير بالك ان شاء الله في راسك. المهم باش ما كان تليفون بيناتنا. لا صافي كون هاني. الو. الو صح. فين؟ بخير؟ لاباس عليك؟ لا بس الحمد لله، الله يحفظك، انت مزيانه؟ الله الحمد لله. وفين عند راه وصلتي؟ مزيانه داكشي اللي بغيتي. المهم شوف، راه انا فكرت في ديك الهضرة اللي قلتي لي قبيلة. انا شنو فكرتي؟ واخا زربتي عليا، ولكن صافي واخا ماشي مشكل. شوفي من هكا كاين واحد الكليسه زوينة فيها داكشي اللي تيعجبك، واجي نخلقوها شوية ونبدلو الجو. نيت لقيت هنا كنطانه وباغا نبدل الجو، صافي. يلا التليفون بيناتنا، يلا bye bye، سلام. سلام سحر، فين هاني؟ لاباس عليك؟ مزيان؟ واش اخبارك؟ مزيان. المهم اول وقع فين تجي عندي راه لا هضرنا في الدوار. صافي عندك تعطل. فين؟ فين هاني؟ بخير؟ قول لي اش تما. وصافي راه هضرت معاك البارح، خويا راه درنا نتلاقاو. اليوم هادشي هذا؟ اه اليوم. وفين دار معاك؟ عطاني localisation، قال لي صيفطها لي. غنشوفوا ديك البلاصة فين. هادي راه دارهم، ودابا من حدود طلعك لداركم راه تاق فيك. صافي شنو دابا؟ دابا عليك مازال لك امر واحد اللي باقي، غتلوح لي واحد الحبة في الكاس ومن موراها غتحلي لي. صافي. اي طريقه غطيح لي الباب. صافي مشات. تجي حدك كتحط هذيك الحبة وهو غيدوخ، فهمتي؟ ما يبقاش عاقل حتى شنو كيدير، يتقال بزاف. صافي. صافي مشات. شوفي يعني. بقاي اونلاين معايا. صافي يلا. يلا سير. يلا bye bye. العز غادي تصدق لي شي مشكل وصحة. اش اش اش؟ ويلي ويلي مع المعول. اجري فين هي الحبة؟ عرفتي شي حبه شنو غادي؟ ويلي نسيت على ولا شي ما فيش الضحك، عندك ديري شي مشكل. وهذا ما وقع لي والو. ما يوقع عليه والو، صافي غير صافي لوحيها. يلا. وسير. يلا سير يلا. الله يدير شي تاويل ديال الخير. وقع ديال الدار. وصلتي؟ انا حدا الباب. وصافي راه خليت لك الباب محلول، طلع طروزي مع يدك اليمين. يا صافي واخا، يلا انا نطلع. وصلني اسماعيل بعدا. الو صح. الو، شوف راه انا دابا غادي ندخل، انا نخليك باب محلول صافي. انت شوفي خليه مردود، ما بغيتش الغلط. يلا صافي طلع. صافي يلا. سهر، مرحبا بك. لاباس الله يحفظك. سهر مرحبا بك، الدار دارك. بلاتي هاني بعدا مزيان مزيان. الحمد لله، انت واش اخبارك؟ بارك واش الله مزيان؟ طيب الوالدين. لاباس الحمد لاباس الله لله. يحفظك، مرحبا بك عندي. الله يحفظك، شكرا ربي يخليك. شك اليوم موجده؟ وموجد على ودك ابوك. زعما كون ما كنتش انا شنو انا وصحابي فهمتي، جيتي نمشي صافي قلت لهم بلا ما نمشي معاك. ايوا صافي ماشي مشكل. وفين؟ هو فين الحمد شدها؟ لله ربي يخليك. حنا الحمد لله. المهم هو داكشي اللي عجبك والسهر مشدور. جبتي زعما على ودي. وراك عارفه اصلا كلشي ديالك. ها ربي يخليك. لقيتيني يلاه ضربه دابا، خلي بلاتي شوية راه مازال الليل طويل ونضربو انايا. صافي واخا مرحبا. خص تعرف عليا واحد الحاجة. شنو هي؟ غنمشي نستعمل شي هادشي. انت زعما بزناز وهكا ما كتستعملش هادشي، كيفاش كي درتي لها؟ انا نمشي نستعمل شي هادشي هذا ونبلاها بشراب الله يعفو عليا صافي. الله يعفو عليك. امين. اصلا الشي هاد البلية هادي قداش مخشاره ماشي مفروضة، وحنا نمشي شي حد عندنا بنادم غنمشي نضربوش على يدو الله يعفو على الجامع. بحالك نمشي نهار جيت شي قلب على قلب شي على التليفون ديالي صوني شي ليا فهمتي. المهم خلينا من هادشي هذا ماشي ساهل، شوف ماشي اصلا باش نهضرو فيه. كيفاش بنت زوينة بحالك من بحال هادشي هذا؟ كتعرف دابا انا خدامه وكنعاون مالي الدار الوقت و هاد البلاد راك عارف ما عطينا حتى شي حاجة. وانا ان شاء الله يكون خير، الله يسهل عليك والله يجيب شي حاجة ما احسن ان شاء الله. امين الله يحفظك. وما كرهتش نشرب من يديك اصراحه. ويلي انا كاملة كاينه وما نكذبش عليك. الله يخليك ليا. سيمو ما كاينش شي طواليت نمشي؟ هيا يدك الله يستر من هنا. اولي الله بديش تغلي الحالة هادي. دي فين مشات هادي؟ مشات الطواليت مشات الحمام. هادي مالها تعطلات. مشات طنجة سهر. راك عارفه محمد داكشي ديال البنات. مزيان. مالك؟ سكرش واخيلا ما طرالي بحال هكا يدي مبقيتش نهزها. ويلي يا سيدي انا موجدك واحد المفاجاة. شنو هي المفاجأة؟ غتعجبك. غنمشي بداشك مفاجأة من جيجي بعد. مالك يا محمد؟ والو عيط شوية خليك معايا رجع. صافي طلع ها هو تخضر. هادشي اللي كاين. سيمو هاي المفاجاة جات. شنو المفاجأة؟ هاي المفاجأة جات. كيف جاتك؟ عاوتاني شابي اخي اسماعيل، اصلا ملي عرفت من الاول كلشي جا في دقه، جيتي بالزربه. مالك دابا اخويا؟ شنو عاوتاني؟ شي انت غلطتي معايا بزاف ودوزت لك كلشي، وكاين الحاجة الوحيدة اللي ما ننساهاش لك هي لك فحال هذيك البنت اللي فحال اختي كتجددها بالتصاور. انت هادشي درتي اخي اسماعيل، شنو شي تسمى جاي داخل ليا لدارنا؟ بلا ما تحاول دير شي حاجة، راك مخدر. باش قتلتيني باش اشنو؟ صح، سنيني برا. وغتمشي بسلاحتك. الو، السلام عليكم. انا فاعل الخير، راه واحد السيد انا خايب لينا الدراري، تيب لينا ولادنا، كيبيع البيض، كاين في ال section 4، رقم الدار 13، كاين في ال étage الثالث. الله يعاونك، دبر عليه. خسارة زين، هذا هو طاح حتى بين يدين. جمع لي هادشي ايوب، جمع لي هادشي. نوض نوض نوض، جا غنفوت حسب ليا مخدر، غادي نديو في l'ambulance. نوض نوض تاع، نوض تقعد، نوض تقعد. جمع لي داكشي ايوب كامل. ايوب، فين قلت لي موقف؟ ما ما. يلا ها ها. وصافي اختي، صافي دابا التعادل، تسني ما نسالك. داكشي اللي كاين، صافي اللي بيناتنا. كنشكرك بزاف. هاني، ماشي مشكل، ويلي انت راك خويا. يلا تهلا ليا في راسك، يلا بسلامة عليك. اسماعيل، واش غنبقاو هكا؟ شوفي ابتسام، بقيتيني فكرت دابا مزيان، وانا مستعد دابا نجي لدارك باش ما بقاش عندنا لا عداوة مع حتى شي واحد. صافي. وعرفت شنو غديري كاع في هاد الايامات؟ ان شاء الله غادي نجي لدارك، غير قولها لاختك ووجدي لي راسك. فرحانة دابا؟ ويلا نمشي. بغيت تكون حلالي ونكمل معك ما بقالي، حياتي بين يديك خليها راك تناديك، عطيتك روحي وعمري وقلبي ديتو ليك، اش بقى لي في هاد الدنيا من دونك؟ اشكيت همي للناس قالوا لي غيروا منك، ما عندي ما ندير، حبك عيشني في أوان.